في حيوان بينام هو لابس حذاءه، بتعرف شو هو هذا الحيوان؟ هلا ما بصير تعطيني اسماء حدا من رفاق، تشوف حالك ذكي حربوق، أنا ما عم بحكي عن النسوان. تمام تمام. مرحبا. اهلا. كيفك؟ تمام. تعرفني عنك؟ محمد. شو حلو. محمد؟ محمد، كيف سرعة البديهة عندك؟ وسط. يعني تشوف حالك ذكي حربوق؟ ايه. حربوق انت؟ حربوق. شو قلت لي اسمك؟ محمد. محمد، محمد، رح اسالك ثلاث اسئلة، اذا عرفت واحد منهم تربح. تمام، تفضل. في حيوان بينام هو لابس حذاءه، بتعرف شو هو هذا الحيوان؟ شو اسمه هذا حيوان؟ الحيوان؟ هلا ما بصير تعطيني اسماء حدا من رفقاتك. هذيك غير هذيك. طيب. ايه. مين هي اللي بتكسو الناس، يعني بتلبسهم وبتكسيهم وهيك، بس هي بتضلها عارية؟ طبعا انا ما عم بحكي عن النسوان. تمام تمام. شو هي؟ تكسي الناس وهي عارية. هي بتضل عارية. مين هي؟ الملكان. الملكان تكسي الناس وهي بتضل اه. لحظة لحظة، هي مو الملكان، بس انت اعطيتني جواب هو ممكن يزبط صح. تمام، ايه. فراح احسب لك الملكان صح، بس هي ما صح. تمام. رح احسب لك صح انك انت فكرت، يعني غيرك بيستسلم بيقول لي انه لا ما بعرف. تمام. سؤال ثالث. طيب، ما عندك، ما بدك تحاول تجاوب على الاول؟ بلا. ولا فقت الامل؟ هلا اول واحد شو كان؟ حيوان بينام هو لابس حذاءه. هو حيوان، حيوان يعني؟ حيوان حيوان، ما بني ادم. شو في حيوانات بني ادم؟ شو هو؟ شو؟ والله ما بعرف، ما حيوان بينام. بتعرف مين هو اللي ما بيقدر، الحيوان اللي ما بيقدر يطلع لسانه من تمه؟ مين؟ في حيوان ما بيقدر يطلع لسانه من تمه، كمان ما بصير تلي اسمه رفاق. شو؟ طيب محمد، هلا لحد الان تعرف جاوبت على واحد. تمام. رح اعطيك الاجوبه. ايه. الحيوان اللي بينام هو لابس حذاءه هو الحصان. تمام، ايه. والحيوان، هي المعلومه، اللي ما بيقدر يطلع لسانه من تمه، العالم هلا رح تستغرب، هو التمساح. التمساح ما بيقدر يطلع لسانه من تمه. تمام، صح. الا اذا انت حدا في بحياتك ناس مسيح طلع لسانه. في. هذا شيء ثاني. تمام. محمد، والجواب يلي هي بتكسو الناس بس بتضل عاريه هي الابره. ايه، تمام، صح. مو تخيط فيها؟ ايه. طيب فيها. ايه ايه. بس انا رح احسب لك اياها صح. تمام. بس هي لانك قلت لي الملكان، فالملكان كمان ممكن تنحسب صح. ايه. هي بتكسو الناس بس هي وقت بتضل عاري. ايه، صح. صح؟ صح. وحش. يعني انت اعطيتني جواب صح، يعني ممكن يكون صح. محمد، شكرا كثير لك. تسلم. وانت ربحت معي جائزه مقدمه من يلا TV برنامج Try Again. شكرا لك. بدك شيء محمد؟ الله يسلمك. bye bye.